سبق وعملت غنية خليجية قبل، بس هي أول مرة بالعراقي. خبرنا عن اجواء الكليب اليوم. نحن بالكواليس، ال storyboard شكلها كثير لذيذ، الموديل، انت، ثيابك، كل شيء. خبرنا هيك قد ايه في positivity اليوم بموقع التصوير. اليوم التصوير كله يعني positive vibes. هي الفكرة ما في فكرة، هي اكثر انه photoshoot، مش photoshoot، انه fashion video. عم يرجع بلهجة خليجية جديدة عليه، عم نشتغل له على look جديد. يعني عزيز بيلبق له ال fashion، بيلبق له اللبس المش الكلاسيكي. عم نجرب نعمل شيء مهضوم، شيء جديد له، شيء غريب جديد على الساحة. ما ادري شو السر اللي بيك، اغنية رائعة جدا، كلام مميز، comeback كتير قوي لعزيز. اخترنا ال look تاعو لعزيز، خليته ضمن الفخامة اللي بيلبق له لعزيز، ب style original classic، بقماشات كتير مختلفة جريئة، لانه شخصية مثل عزيز عندها قوة، عندها حضور، بتلبق لها، بتكون اقوى من اي قماشة ممكن نعملها. خبرنا عن نجاح One Night، اخذت عليها كمان جوائز، بعرف هوليوود عينك على هوليوود، هوليوود عينها عليك، خبرنا هاي التفاصيل. صراحة أنا كنت تركت لبنان ونقلت على السويد، ومن السويد كنت رايح على هوليوود، مضيت contrat مع شركة عالمية، وعملت غنية مع زين مالك، هيدا من الفنانين المعروفين كتير هلا بأمريكا. عملت غنية أنا وياه، وكتبتها كمان، وأخذ جوائز كبيرة كتير بأمريكا. وفي مشروع قريبا كتير كبير كمان لإلي بهوليوود، وإن شاء الله خير. لا ما فيك تقول لي إن شاء الله خير، هو أكيد إن شاء الله خير، بس بدي تفاصيل. شو المشروع؟ تمثيل، غنى، شو؟ رح أعطيك scoop صغير، هو تمثيل وغنى at the same time، مع حدا دويتو، مع حدا معروف كتير بأمريكا. العالمية أكيد هوليوود، يلي بيوصل لهالناس وهال يعني لهوليوود خلص، يعني هاي العالمية أكتر شيء بال domaine تبعنا. so أنا عندي الحظ أنا وصلت لهالعالم، وعملت، قلت لك سبقت قلت لك أنه عملت غنية مع Timbaland ال biggest producer بأمريكا، ومع زين مالك. so فتت بباب كبير كتير، وفي بعد قصص كبيرة كتير رح تصير ان الله راد، مثل ما قلت لك، إن كان تمثيل ولا بالغنى. اليوم بدي انتقل فيك هيك من دبي، نروح انا وياك على لبنان، مع كل شيء عم بيصير بلبنان اليوم. عزيز عبدو، شو بتقلي؟ وين الشباب اللبناني اللي انت واحد منهم؟ يعني بعتقد أكترية العالم والشباب والصبايا وكلهم هاجروا، ما بعتقد بعد في حدا بلبنان، يعني الأكترية صاروا بدبي، بقطر، ب Europe. شو بدي أقول، يعني المستقبل يكون أحلى وأحسن. thank you فاتن، كلك ذوق.